مرحبا، كيفكن؟ اليوم بهذا البودكاست رح نحكي عن موضوع جديد، وأنا رح حاول قد ما فيي أحكي بطريقة واضحة كرمال تقدروا تسمعوا وتفهموا كل شي. أنا مها، وهيدا البودكاست لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم رح نحكي عن موضوع جديد، رح نحكي عن الكهرباء. موضوع بضحك شوي. هلا بعد شوي بتعرفوا ليه. اوكي، فرح نحكي عن هيدا الموضوع ورح خبركن كيف الوضع بلبنان بالنسبة للكهرباء. فيلا جاهزين؟ خلينا نبلش. قبل ما بلش احكي عن لبنان، يعني يعني انتو هلأ يمكن اذا عم تسمعوني من امريكا، من اوروبا، يعني ببلاد العالم المتقدمة، ما بيفكروا بالكهرباء. يعني هيدا موضوع الكهرباء خلص صار شي كتير هين، يعني وشي بديهي يعني كتير هين انه خلص ما حدا بيفكر بالكهرباء. دايما في كهرباء موجودة بالبيت 24 ساعة بالنهار. الكهرباء أبدا ما بتروح، يعني نحنا منقول أبدا ما بتنقطع، ما حدا بيقطع الكهرباء. الكهرباء موجودة كل الوقت. فبدي أقلكن عن جد، يعني إذا أنتوا عايشين بهيك بلاد وإذا عندكن كهرباء كل الوقت، يعني نيالكن باللبناني، يعني أنتوا كتير محظوظين وحظكن حلو وحياتكن حلوة وسهلة وبسيطة. يعني نحنا لأنه بلبنان أبدا الوضع مش هيك. نحنا هلأ إذا أنتم ما بتعرفوا، ما عنا كهرباء، ما عنا كهرباء 24 ساعة بالنهار. هذا الشي مش موجود. ونحنا عن جد يعني منفكر كتير بموضوع الكهرباء أكتر من ما بتتخيلوا. هيدا الموضوع دايما منفكر فيه، يعني هيدا جزء من حياتنا، لأنه نحنا ماشيين بحياتنا عايشين حسب الكهرباء، يعني لهالدرجة. هلا بعد شوي بفسر لكم شو يعني. بس هيدا هو الوضع بلبنان. عن جد موضوع الكهرباء بلبنان موضوع كتير كتير معقد. شو يعني مش بسيط أو موضوع مش هين، موضوع كتير معقد، في كتير تفاصيل. الموضوع صعب. رح خبركم أول شي كيف كان الوضع بلبنان من زمان وكيف هلأ الوضع، لتقدروا تفهموا أكتر عن شو عم بحكي. أوكي، بيقولوا أنه قبل الحرب الأهلية بلبنان، يعني قبل 1975، أوكي يعني عم نحكي تقريبا من 50 سنة، كان الوضع بلبنان كتير منيح. يعني كان في كهرباء 24 ساعة بالنهار، وكان الوضع الاقتصادي ممتاز يعني، وكان في مصاري بالبلد. أكيد أنا ما كنت خلقانة بهداك الوقت، بس هيك أنا بسمع يعني على أيام بيي. فمن بعد الحرب الأهلية يلي صارت بلبنان كل شي تغير. الوضع صار أسوأ بكتير، وصار في كتير مشاكل بالبلد، مشاكل اقتصادية ومشاكل سياسية. ما رح نحكي عنهم، بس المهم انه بطل في كهرباء بلبنان 24 ساعة بالنهار مثل قبل. اوكي، فشو صار؟ بلشت تنقطع الكهرباء. يعني في كتير أسباب لهيدا الشي. نحنا منقول بلشت تنقطع الكهرباء، يعني بلشت تروح الكهرباء. أوكي، أنا صراحة بتذكر لما أنا كنت صغيرة، يعني تقريبا بسنة 2000 2005 2006، يعني بأول أوائل هيدا القرن، يعني القرن 21. يعني من بعد سنة 2000 أنا كنت صغيرة، كان عمري 8 سنين. وبتذكر إنه بهداك الوقت كانت تجي الكهرباء تقريبا شي 12 ساعة بالنهار أو أكتر شوي، حسب.
يعني بتذكر إنه كان في برنامج، يعني نحن هيك كنا عايشين، بنعرف مثلا إنه كل يوم بتجي الكهرباء الساعة 10 الصبح، وبعدين بتنقطع الكهرباء الساعة 2 بعد الظهر، تنقطع يعني بتروح الكهرباء، وبترجع الكهرباء بتجي الساعة 6 بالليل، ممكن 6 ساعات، يعني بترجع بتنقطع الكهرباء من جديد الساعة 12 بالليل، وهيك كان في مثل برنامج. يعني تقريبا كانت تجي الكهرباء 4 ساعات أو 6 ساعات ورا بعض، وبعدين تنقطع كمان 4 ساعات أو 6 ساعات، ونحن هيك كنا عايشين تذكر. وكان ماشي الحال، يعني مزبوط إنه كانت تنقطع وقت طويل، يعني 4 ساعات مثلا بدون كهرباء أو 6 ساعات، هذا وقت طويل مش وقت قصير أكيد، بس بنفس الوقت نحنا كنا قادرين نعيش يعني، وقادرين نعمل كل شي بدنا إياه بالوقت يلي كان في كهرباء. وبالوقت يلي تنقطع فيه الكهرباء كنا نستعمل بطاريات أكتر شي للضوء، يعني كنا نشتري بطارية كبيرة للبيت ونستعملها لنقدر نضوي البيت، يعني لنقدر نضوي ضوء ولنقدر نشوف يعني بالليل. وهيك بلش الوضع، هيك هذا كان الوضع بتذكر أنا وصغيرة. يعني بسبب المشاكل الاقتصادية بالبلد الدولة بطلت قادرة إنه تعطي كهرباء لكل العالم كل الوقت 24 ساعة بالنهار. فعشان هيك يعني كهرباء الدولة نحنا بنسميها الكهرباء أو كهرباء الدولة، يعني الكهرباء يلي جاية من الدولة اللبنانية ما كانت تجي كل النهار. كرمال هيك صار في شي جديد بالبلد، أكيد في كتير ناس ما كان يناسبهم هيدا الشي، يعني بالنسبة لهم هيدا الشي مش مناسب أو مش مريح إنه يعيشوا بدون كهرباء 4-5 ساعات بالنهار ورا بعض. فعشان هيك صار في بلبنان موتورات خاصة. موتور يعني نحن بنقول موتور مثل بالفرنسي، بس هو بالعربي اسمه مولد يعني بيولد كهرباء، يعني بيخلق كهرباء، بيعمل كهرباء. فصار في بلبنان كتير مولدات خاصة. شو يعني؟ يعني في كتير ناس اجوا وقالوا اوكي، اذا هيدي الدولة اللبنانية مش قادرة تعطينا كهرباء 24 ساعة بالنهار، فنحن رح نشتري هيدي المولدات ونحن رح نساعد الناس، يعني رح نعطي الناس كهرباء عن طريق هول المولدات. بس أكيد شو أغلى بكتير من الكهرباء يلي جاي من الدولة، يعني كهرباء المولدات أغلى من كهرباء الدولة. الكيلو وات سعره أكتر بكتير من الكيلو وات يلي يعني بيجي من كهرباء الدولة. أوكي، فنحن بنقول التسعيرة، يعني التسعيرة أغلى بكتير، يمكن 3 مرات أكتر، ما بعرف قد ايه بالضبط، بس يمكن 3 مرات أو 4 مرات أكتر هيك شي. وأكيد الناس قالوا أوكي شو بدنا نعمل، يعني ما في عنا حل. ففي كتير ناس بلشوا يشتركوا بهيدول المولدات، في كتير ناس بلشوا يعملوا اشتراكات وبلشوا يشتركوا ويقولوا انه اوكي نحنا بدنا ناخد كهرباء من المولدات وبندفع لهم زيادة، مش مشكلة، بس المهم انه نحنا بدنا نعيش حياة شوي طبيعية يعني مع كهرباء كل الوقت. وهيك صار، يعني بلشت شوي المولدات تشتغل أكتر وأكتر مع الوقت، وصرنا نحنا اللبنانية ندفع فاتورتين بالشهر بدل ما ندفع فاتورة واحدة. صرنا ندفع فاتورة كهرباء للدولة اللبنانية
وفاتورة كهرباء لأصحاب المولدات الخاصة. وكرمال نقدر نحصل يعني على كهرباء كل الوقت 24 ساعة بالنهار. وهيك نحنا كنا عايشين لحد ما صارت الأزمة الاقتصادية الكبيرة بلبنان من تقريبا شي 6 سنين أو 7 سنين، يعني بسنة 2019. أكيد كلكم بتعرفوا بآخر 2019 لما اجت كورونا، وبلبنان صار في عنا أزمة كتير كتير كبيرة بهيدا الوقت. ومن بعد هيدا الأزمة صار في عنا عن جد يعني كارثة كتير كبيرة بلبنان بالنسبة للكهرباء ولغير اشياء كمان. بس شو صار بالكهرباء؟ بطلت تجي الكهرباء. يعني تخيلوا الدولة بطلت قادرة تعطي الناس كهرباء حتى ساعات قليلة. يعني بتذكر صارت تجي الكهرباء ساعتين بالنهار، يعني بس ساعتين كل 24 ساعة. تخيلوا. فما رح احكي بالتفاصيل، ما رح اخبركن عن تفاصيل هيدي الأزمة. انا عملت فيديو عن هذا الموضوع، اذا بتحبوا فيكن تحضروه اكيد. بس بالنسبة لموضوع الكهرباء الوضع صار عن جد كارثة، واكيد ما حدا في يعيش بهيدي الطريقة ساعتين بالنهار كهرباء. فاللي صار انه اصحاب المولدات بطلوا قادرين انه يعطونا كمان كهرباء 22 ساعة بالنهار. يعني اذا الدولة ما عم تعطي كهرباء ابدا، هيدول المولدات صاروا عم يصرفوا مازوت زيادة، لانه كانوا قبل يعطونا كهرباء مثلا 12 ساعة باليوم والدولة تعطينا 12 ساعة، وهلأ بالأزمة صاروا هن مضطرين يعطونا ساعات أكتر. فشو صاروا أصحاب المولدات كمان يقطعوا الكهرباء. يعني قالوا إنه نحنا ما فينا نعطي كهرباء، يعني ما فينا ندور المولد 20 ساعة بالنهار، إنه المولد كمان لازم يرتاح أو عم نصرف كتير مازوت. يعني ما بعرف شو بالضبط، بس إنه هيدا اللي صار. فعشان هيك كمان صار في عنا أزمة كبيرة، إنه كمان يعني نحنا بقينا بلا كهرباء بالنهاية. يعني عم ندفع فاتورة كهرباء للدولة وفاتورة كهرباء للمولد، وبالنتيجة بالآخر بقينا بلا كهرباء، لأنه المولد كمان صار يقطع الكهرباء. والحالة يعني كانت كتير صعبة، الوضع كان كتير صعب بهداك الوقت. شو صار هون؟ يعني الناس صارت تفتش على بديل. شو يعني بديل؟ يعني بدهم شي بدل المولد وبدل كهربة الدولة. فبدهم حل، يعني الناس بدها حل، الناس بدها تعيش، ناس تعبت، يعني تعبت من هيدا الوضع. فهون خلق عنا بديل جديد، وصار في عنا شي اسمه طاقة شمسية بلبنان. يعني طاقة شمسية شو يعني؟ من الاسم، يعني شمسية يعني جاي من الشمس. فعشان هيك بلشت الناس تشتري ألواح طاقة شمسية. يعني قالت الناس أوكي، إذا في مشكلة بالدولة، مشكلة كبيرة، وما في مازوت أو المازوت صار كتير غالي بسبب الأزمة، فنحنا خلص بطل بدنا ناخد كهرباء لا من الدولة ولا من أصحاب المولدات. بدنا نستعمل الطاقة البديلة، أو بدنا نحنا ناخد طاقة من الشمس ونحول هيدي الطاقة لكهرباء. فإذا بتسألوني يعني قبل الأزمة الاقتصادية، قبل سنة 2019، إذا كان في هيدا الخيار يعني موجود، بقلكن لا. يعني نحنا ما كنا بحاجة لهيدول الألواح الطاقة الشمسية. ما كان حدا صراحة يستعملن، قليل قليل، ما كنا نشوفن كنا نشوفن بس بالأفلام. بس هلأ إذا بتجوا هلأ على لبنان، يعني صار في شي مش طبيعي. بفترة كتير قصيرة كتير ناس بلشوا يستعملوا الطاقة الشمسية. إذا هلأ بتجوا على لبنان حتشوفوا إنه كل البنايات السكنية موجود عليها من فوق على سطح البنايات
موجود ألواح طاقة شمسية. أوكي، كتير مش شوي، يعني كل بيت مينيموم يعني على القليلة بحاجة ل4 أو 6 ألواح طاقة شمسية ليقدروا يعطوه كهرباء، يعني لتكفي كهرباء كل نهار. أوكي، فتخيلوا يعني إذا كل بناية بلبنان فيها تقريبا مينيموم أقل شي 8 شقق بالبناية، فإذا كل شقة بدها تحط على السطح 4 ألواح أو 6 ألواح، يعني 6 ضرب 8 قديه صاروا 48 لوح. يعني تخيلوا المنظر كيف رح يكون. فهلأ يعني الطاقة الشمسية صارت بلبنان شي كتير عادي، وأبدا منه شي غريب، وكتير ناس عم تستعمل هيدي الطاقة الشمسية، لأنه بالنسبة لألن أحسن وأوفر من المولد. أوكي، كيف يعني أوفر يعني عم بيوفروا. في ناس كتير بحسوا أنه هن إذا ركبوا طاقة شمسية، يعني إذا حطوا طاقة شمسية عندهم على السطح، بيكونوا عم بيوفروا مصاري، لأنه بدل ما يدفعوا كل شهر فاتورتين كهرباء، وحدة للدولة ووحدة لأصحاب المولدات، هن ما رح يكونوا عم يدفعوا شي أبدا، لأنه خلص هن مرة واحدة رح يشتروا كل شي بيتعلق بالطاقة الشمسية وخلص، بعدين ببطلوا يدفعوا شي. بس وين القصة؟ يعني القصة أنه هذا الشي منه رخيص. يعني صراحة مش كل الناس قدرت تعمل هيدا الشي، لأنه خاصة بأول الأزمة قلتلكن هيدا الشي ما كان موجود بالسوق. يعني بلبنان إذا بتروحوا على السوق ما بتشوفوا، ما حدا كان يطلب هيدا الشي. الطاقة الشمسية ما كانت مطلوبة، والناس ما كانت يعني تفتش على هيدا الحل. كان ماشي الحال، يعني كنا عايشين وماشي حالنا. فكانوا غاليين. أول شي كان السعر كان غالي، لأنه ما كان في كتير طلب كبير، وشوي مع الوقت أكيد الأسعار نزلت، يعني الأسعار رخصت، صارت أرخص. بس يعني بالرغم من هيدا الشي، هيدا المشروع بكلف منه رخيص. يعني إذا بدي أعمل أنا إذا بدي أحط 4 ألواح، أقل شي بدي أدفع حق 4 ألواح، وبدي أدفع حق المحول. يعني شو المحول؟ يلي بيحول طاقة من الشمس يلي جاي من الشمس لكهرباء، هذا هو المحول. وكمان بدنا نشتري بطارية كرمال شو؟ كرمال نقدر نستعمل هيدي الكهرباء يلي جاي من الشمس بالليل. يعني البطارية هي بتخزن الكهرباء بالنهار وتنقدر نحنا نستعملها بالليل. فنحنا هون بدنا نشتري ألواح، بدنا نشتري محول، وبدنا نشتري بطارية. فهول كلهم تقريبا بكلفوا على أول الأزمة. يعني أول ما صارت الأزمة أوكي كانوا أغلى، ما بعرف قديه كان، بس يمكن شي $3000. بس هلأ صاروا أرخص. هلأ يمكن فينا نركب 4 ألواح ونشتري كل شي الغراض $1500 يمكن تقريبا. يعني برضو مش قليل، يعني بعده السعر مش قليل. بس اللي قدر يعمل هيدا الشي عمله. في كتير ناس ركبوا طاقة شمسية. وهلأ يعني الوضع صار معقد أكتر من قبل. عن جد والله شي بضحك. يعني في ناس كتير ركبوا طاقة شمسية، ونحن بتعرفوا بلبنان، يمكن بتعرفوا أو ما بتعرفوا، أنه 3/4 السنة عنا شمس كتير قوية. 3/4 الوقت. شو يعني؟ يعني أكترية الوقت وأكترية الأيام بالسنة في عنا شمس، والطقس هون حلو. حتى بالشتوية، حتى بالشتاء منضل نشوف الشمس دايما عطول. أوكي، ممكن أكيد يمرق كذا يوم بدون شمس. يعني إذا كان الطقس سيء، إذا كان الطقس مش منيح، إذا ما كان في شمس، أكيد هيدا الشي رح يأثر على موضوع الطاقة الشمسية. فلهيدا
لهيدا السبب في ناس قررت انه تترك الاشتراك تبع المولد. يعني في ناس قررت انه تخلي كهرباء عندها بالبيت جاي من المولد الخاص. فشو هون صارت الناس يعني عندها ثلاث اشياء، يعني ثلاث مصادر للكهرباء، كهربة الدولة وكهربة المولد وكمان كهرباء يلي جاي من الطاقة الشمسية. فإنه الناس عم تدفع 3 مرات عن جد، يعني الوضع كتير معقد. وفي ناس كتير عاملين هيك أنا بعرفهم، يعني لأنه بيقولوا ما فينا نحنا نترك، يعني نشيل الاشتراك. إذا منشيل الاشتراك، إذا شلنا الاشتراك كليا، وإذا كان الطقس مش منيح، إنه من وين بدنا نجيب كهرباء؟ لأنه كهربة الدولة ما بتجي، عرفتوا؟ يعني هذا هو الهدف. وبالرغم من هيدا الشي، يعني حتى من بعد ما الناس دفعت مصاري وركبت طاقة شمسية، بعدها الناس عن جد كتير بتفكر بموضوع الكهرباء. لأنه مثل ما بتعرفوا يعني أكيد هيدا الحل منيح نحنا لأنه عنا شمس، بس أيام إذا ما كان في شمس ما رح يكون في كهرباء مثل ما لازم. أوكي، يعني الناس لازم تنتبه هون. يعني الناس دايما إذا الطقس ما كان كتير منيح، ما كان في شمس، بفضلوا يمكن إنه ما يصرفوا كتير كهرباء بهيدا اليوم. بفضلوا ينطروا لتاني يوم، مثلا إذا بدهم يدوروا الغسالة أو السخان أو الآذان، ما بعرف. يعني عن جد الوضع كتير معقد. شي بضحك والله إنه نحنا كتير بنفكر بهيدي التفاصيل الصغيرة وهيدي الأمور التافهة يعني. والناس بغير البلاد خلص يعني ما بتفكر أبدا بهيدي القصص، ونحنا بدنا نحسب كل شي، يعني بدنا نفكر بكل شي لأنه ما في عنا دولة يعني تحسب عننا أو تفكر عننا. نحنا بدنا نعمل كل شي نحنا. هلأ أنا صراحة ما عندي طاقة شمسية بالبيت، لأنه بالمنطقة اللي أنا عايشة فيها هلأ في كهرباء رح تضحكوا، يعني بتجي كهربة الدولة تقريبا 6 ساعات بالنهار. هلأ هيدا هو الوضع هيك بلبنان، تقريبا بكل لبنان. في مناطق أكيد أحسن من مناطق، بس بشكل عام كهربة الدولة بتجي بس 6 ساعات بالنهار، تخيلوا، ومش ورا بعض، وما في برنامج. يعني أنا ما بعرف أيمتى بتجي الكهرباء، يمكن تجي ساعتين الصبح، ساعتين بعد الظهر، ساعتين بالليل، هيك عادة يعني تقريبا. فنحنا شو بنعمل هلأ؟ كيف عايشين حياتنا؟ بننطر بس تجي الكهرباء، بنعمل الاشياء يلي يلي بتصرف كتير كهرباء بنعملها على الكهرباء. يعني بدور أنا الغسالة على الكهرباء لأنه بتصرف كهرباء، ولأنه كهربة الدولة أرخص من كهربة المولدات، يعني كهربة الاشتراك نحنا منقول. فهيك عايشين، اجت الكهرباء يلا لندور الغسالة، ويلا لندور الأذان مثل ما قلت لكم إذا بدنا نتحمم بدنا مي سخنة، وما عنا نحنا كمان مي سخنة كل الوقت. لازم أول شي ندور الأذان، ولازم ندور الأذان قبل ما نتحمم على القليلة ساعتين، يعني لا يلحق يسخن المي. يعني تخيلوا نحنا هيك عايشين بنفكر بكل هيدي القصص كل الوقت. فما بعرف هيك بنعمل الاشياء يلي بتصرف كهرباء على الكهرباء، وبننطر الكهرباء لتجي. يعني ما بعرف يلي عندهم طاقة شمسية أكيد فيهم يستعملوا يدوروا كل شي بالنهار، لأنه بيكون عندهم كتير كهرباء. بس كمان إذا ما كان في شمس لازم ينتبهوا. فما بعرف، يعني يمكن أنا بعطيكم تفاصيل زيادة عن اللزوم، ويمكن أنتوا بالنسبة لكم كل هذا الموضوع مش مهم أو أنه تافه يعني أو سخيف. أنتوا ما بتفكروا بهيدي القصص كلها، مرتاحين من هيدا الموضوع. بس هذا هو اللبناني، يعني اللبناني عن جد عايش بهيدي الظروف الصعبة. يعني كل يوم عنده بده يفكر بالمي، وبده يفكر بالكهرباء، وبده يفكر ما بعرف شو. للأسف يعني
ما بعرف إذا هيدا عن جد شي بضحك ولا ولا شي ببكي فعلا. فايه يعني حسب كل واحد وين عايش بأي منطقة. أنا بالنسبة لإلي ما ركبت طاقة شمسية لأنه بالمنطقة اللي أنا عايشة فيها الاشتراك مش كتير غالي. يعني أنا بدفع كهرباء بالشهر تقريبا $50، ماشي الحال يعني مش كتير. في ناس بيدفعوا أكتر. كرمال هيك إذا أنا بدي هلأ ركب طاقة شمسية وأدفع $1500، ما بعرف قديه أنا رح وفر مصاري أو إذا هيدا الشي أحسن لي أو لا. وهلأ يعني بهيدي الأيام دايما تقريبا في 24 ساعة بالنهار كهرباء، بين كهربة الدولة وبين كهربة المولد. أوكي، بس دايما يعني لأنه الوضع بلبنان مش مستقر ودايما في مشاكل، من وقت لوقت بيقولوا إنه هلأ بدنا نخفف شوي. يعني ممكن بالنهار هيك يمرق ساعتين بدون كهرباء، مش مشكلة، يعني بتصير. وإذا بتجي على لبنان رح تشوفوا عن جد إنه في كتير أشياء هون بتشتغل على الكهرباء وكمان بتشتغل على البطارية. يعني شي طبيعي إذا نحنا ما عنا كهرباء مثلا بالصيفية، أوكي، بأيام الشوب ما فينا ننام بلا مروحة. أوكي، فإذا راحت الكهرباء بالليل كتير أوقات بالليل ما بيجيبوا الكهرباء. يعني أصحاب المولدات كمان بيقولوا إنه الناس نايمة مش ضروري نعطي كهرباء، مثلا ممكن هن يريحوا الموتور ساعتين أو 3 ساعات. فنحن ما فينا ننام بلا مروحة، يعني بشهر 7 بشهر 8 بشهر تموز وآب. فعشان هيك هلأ في مراوح على البطارية. يعني إذا انقطعت المروحة بتضل المروحة بتضل المروحة دايرة، يعني بتضل عم تشتغل على البطارية. وفي كتير اشياء هيك. يعني انا كمان لانه انا بشتغل من البيت، بشتغل على الكمبيوتر، بحاجة دايما لانترنت، فالراوتر عندي بحاجة لكهرباء. فاذا راحت الكهرباء رح يطفي الراوتر ورح تنقطع، رح ينقطع الانترنت يعني. وانا ما فيني اشتغل هيك، يعني ما فيني انا بنص الصف يروح الانترنت. وكرمال هيك كمان عندي شو اشتريت بطارية. يعني في كتير ناس عندهم، 3/4 الناس عندهم اياها بطارية. هيدي بنحطها على الراوتر. يعني اذا انقطعت الكهرباء بتضلها تشتغل الراوتر على البطارية لا تجي الكهرباء، كرمال ما ينقطع الانترنت. فوهيك يعني تشوفوا نحنا كيف عايشين. في اشياء صغيرة كتير وتفاصيل منفكر فيها ومنحسبها، لأنه للأسف يعني حياتنا صعبة. آم، فايه عن جد يعني أنا ما رح هلأ أخبركن ليش ما في كهرباء بلبنان، لأنه البودكاست رح يطلع كتير طويل بالآخر. بس إنه في عنا نحنا بلبنان في عنا معامل، يعني في معامل كهرباء، في معامل هي بتولد كهرباء، بس معامل قليلة وقديمة ما بتشتغل منيح. ودايما يعني بدهم ينطروا ليوصل الفيول من برا، لأنه احنا نجيب الفيول من برات لبنان أكتر شي من العراق أو من دول عربية تانية. ف ساعة بيقولوا لنا ما في فيول، ساعة بيقولوا لنا في مشاكل بالمعمل. فما بعرف شو السبب. ساعة بيقولوا الدولة ما معها مصاري تشتري فيول، ما في مصاري. يعني هذا هو الوضع للأسف. فايه هذا كان كل شي بالنسبة للكهرباء. خبروني شو رأيكم بهذا الموضوع. خبروني إذا تعلمتوا كلمات جديدة وإذا عندكم أي سؤال. وقبل ما اروح بدي اقول ميرسي كتير لكل يلي عم يدعموني على باتريون وعلى يوتيوب. وانتو كمان اذا بتحبوا تدعموني وتاخدوا النص تبع هيدا البودكاست وكل الفيديوهات بالعربي وبالانجليزي، فيكن تروحوا على باتريون وتشتركوا. وبتمنى نهاركم يكون حلو، وان شاء الله بشوفكن انا بفيديو جديد. مع السلامة.